هنا ما شاء الله، يعني الناس ما شاء الله خير من الله. خلينا نشتري حب. هاي بيش الواحد حبيب؟ بربع. هذا بربع، ربع دينار، يعني 4 بألف. 4 بألف. إذا 4 5 6، يعني 6 يصير دولار، 6 بدولار. حباب ربع 4 بألف. أقدر عادي أصور وياك نحكي؟ اي نحكي طبيعي. يا ريت والله. أخوي العزيز، يعني أنت هذا هسه بربع. اي. زين، نتعرف عليك، أنت هنا تشتغل وتبيع هذا ربع. إيه؟ ربع دينار يكلف، يعني يطلع رزق. الحمد لله. يطلع. الحمد لله، يطلع مصرفك، مصرف بيتك، يطلع. يطلع. الحمد لله. نعم. 4 بألف. يعني إذا واحد ما عنده شغل، إيه؟ إحنا هواية بأوروبا يقولون والله شو اشتغل، ما عندي شغل. إيه؟ أنت هنا هذا الرزق. إيه؟ في الساعة جيت قد مثل ما نقول رب العالمين. الحمد لله. رزقك تقريبا 3 هيك فتحت. 3 إيه. العصر تقريبا. زين. يعني الحمد لله مطلع، يعني المصرف طلع له 25 هيك تقريبا. يطلع خير من الله. الحمد لله. اكو ناس سماتينا ممكن تشتري لازم تكرز مثل ما نقول. اي صراحة مكرز اكثر من البايعين. لا والله. الحمد لله. زين، انت طالب تشتغل؟ أنا طالب شلون؟ الحمد لله بكالوريوس لغة انجليزية. ان شاء الله ببالي ماجستير ببالي. ما شاء الله. والله. بكالوريوس لغة انجليزية. ايه. جامعه. تربيه اساسية مستنصريه. مستنصريه حكومية. حكومية. زين، تدفع فلوس للدراسة لو بلاش؟ لا انا حكومي. حكومي. تخرجت سادس اعدادي دور اول، ومباشرة كليه قبلت لغة انجليزية، الاختبار مالتي نجحت به، كملت 4 سنوات وهسه بالي ماجستير. 4 بألف. راح تكمل؟ ان شاء الله، بس كم فلس محتاجه اكملهن وادخل. لا والله. حلو. وما حد مثل ما نقول ما حد يساعدك، انت رب العالمين وانت. الحمد لله. نعم. مشروع بسيط لكن مشي حالك. اي مرات هيك هاي بالعيد، الاعياد السابقة كان الكارت يمشي، تنتج الكارتات رصيد. نعم. هيك بقية المو اعياد اطلع للكاظميه، شوف لي شغله بالكاظميه، شنو تمشي شنو الشيء هيك. ماكو اي مشكلة مثل ما نقول بالرزق، بس اللي يحب يقعد. اي الشغل الحر افضل، يعني بهواي يطلع مصرفك، يطلع انا معاهد يمنا قيامه اقدر ادرس بيهن، بس تضايقك وما تعطيك الرزق اللي ببالك. يجوز انت تطلع مصرفك 6 ساعات 7 وترجع. الحمد لله. وخير من الله مثل ما نقول. اي والله. هاي القناعة اللي انت تحملها. الحمد لله. هاي نريد نزرعها وننشرها للناس حتى الناس تشوف احنا شلون بالعراق نعيش، واحنا شلون ببغداد ما شاء الله. بغداد خصوصا بغداد، انا ويانا بالكاظميه، المحافظات الناصريه وكربلاء وبقية المحافظات كلها تجي تشتغل بالكاظميه. هاي المنصورة المطاعم، هاي يعني العراق انا اشوف ماكو واحد ما يعيش بيه، بس على شرط يطلع على باب الله. على باب مو يستنكف ويستح ويريد قاعد على الميز وتجي الفلوس. ماكو لازم، لا لازم يتعب ويدبر. اسعى يا عبدي وعينك. اي والله. مو يعني شو تقول هاي الناس اللي تعيش باوروبا يقولون يابا شلون نعيش احنا نرجع؟ زين. انت من تجربتك هاي تقدر تعيش بيه عائلة؟ طبعا. نعم وخير من الله، متزوج اني وان شاء الله كنت طفل بالطريق ما شاء الله. الحمد لله. ايجار ملوك؟ لا ويا اهلي ملك. ويا اهلك، يعني ما عندك مثل ما نقول مصاريف؟ لا بس هو مصاريف وهاي السوالف. الحمد لله. سيارة عندك؟ والله سابقا كنت عندنا كيه كانت كنت اسوق بيها، تعبت يعني ماكينتها وهاي بعناها، بعد رجعنا للشغل الحر. ما حد مثل ما نقول كيفك تريد تعزل تروح تبقى. ما دام مدبر حالك، حتى اذا ما تقدر مثلا جوالك كم فلوس هاي تاكسي كيش وشن تشتغل بيها موجودة. حر. والله. مو واحد يتمر عليك، واحد تعال ترجع هيك وقت. يعني اخواني شوفوا هذا المشروع انت تشوفه بسيط لكن ما شاء الله مكفي عائلة ومكفي نفسية الشخص اللي هو يشتغل. الحمد لله. نعمه نعمه خير وبركة. رحمه الوالديك. تسمح لي عادي انشره؟ اي عادي على راسي. لا عادي يا طيب ورحم الله والديك. وهاي مثل ما شفتوا انا جاي من هنا اتمشى وما شاء الله. وهاي الطابلاش، هاي بلاش يعني اخذها؟ لا جقاره يدخلها. لا والله. شوف العراق وين وانتم باوروبا وين. شكرا. ايش قد تريد؟ ها؟ ايش قد تريد؟ كم واحد؟ اربع بواكيد. لا، الولد واحد يريد. وانت عمو ايش قد تريد؟ اخذ عمو، خذ اربعة واخذ بيدك، يلا. واحد تريد؟ أربعة، يعني قصدي آخذ أربعة من هنا. اي، تريد بلف؟ صغير صغير. يلا راح نروح. 500. ايه خلصنا. عفوا، بربع، أربعة بلف. واحد بربع. حبة بربع، حبة بربع. انا احب اسال اخوي العزيز هنا، يعني حضرتك انت لغة انجليزي بكالوريوس وعندك شهادة ايضا. تحب انت تفكر يعني تروح لاوروبا؟ والله سابقا كنت اتمنى. قبل، بس ورا ما بعد شلون استقرت حياتي وتزوجت الحمد لله ورزق موجود وبركة. بعد انا علي من شرد اسافر، شرد اطلع لي باليوم مثلا، نطلع احنا بالعراق وظالين مهله، علشان متغرب ورايح.